يا اهلا وسهلا. كنت نزلت فيديو عن الكورنيشه المضيئه وقد ايه ان هي شيك جدا وهتفرق معاك في تكلفه التشطيب. لو انت مش عايز تعمل جيبسون بورد ممكن تعملها في الغرف، ممكن تعملها في الطرقه، وتكلفتها بسيطه جدا. وبصراحه لقيت اقبال شديد جدا، ناس كتير جدا جدا دخلت سالتني تكلفتها كام وطريقه التركيب بتاعتها بتبقى عامله ازاي. فانا بصراحه حبيت ان انا اعمل الفيديو ده عشان خاطر اقدر ان انا اوضح لكم بكل سهوله قد ايه الموضوع بسيط جدا، وفي نفس الوقت قد ايه ان التكلفه بتاعتها بسيطه جدا. وفي نفس الوقت عايز اوضح ان هي ما بتتحسبش تكلفتها كام، لان هي فيها كذا مرحله. فما ينفعش ان انا اقول لك تكلفتها قد كذا، لان هي ما بتتاخدش مقاوله ولا بتتاخد توريد وتركيب، هي بتبقى كل حاجه لوحدها. يعني انت بتروح تشتري الكورنيشه لوحدها بناء على المساحه اللي عندك، بتروح تجيب الكهربائي يركب لك الليد اللي بيبقى فوق الكورنيشه، دي بتبقى ليها مرحله. بتجيب بتاع الفيوتك او النقاش بيركبها لك على مرحله البطانه، يبدا ان هو يركبها لك بمنسوب معين على شوك لاين، بحيث ان الدنيا تبقى مظبوطه، ما يبقاش فيه اي تموجات فيها، تبقى 100%، عشان حتى كمان الليد لما يتحط فيها تبقى اضاءه الليد مظبوطه. تمام. واخر حاجه لازم تبقى عامل حساب في تاسيس الكهرباء ليها. بتيجي عند اخر حته في السقف، الزاويه اللي ما بين السقف وما بين الحيطه، وتعمل مخرج كهرباء، وتراعي ان انت تعمل المخرج ده يبقى الفليكسبل او الخرطوم بتاعه ارفع حاجه، عشان لو حبيت ان انت في المستقبل بعد ما تخلص تشطيب لو حبيت ان انت ما تعملهاش تقدر ان انت تلغيها او ترممها بكل سهوله. طبعا سعرها زي ما قلنا سعر المصنعيه بتاعها تقريبا على ما اتذكر بيركب تقريبا من حوالي 17 جنيه في المتر او 18 جنيه في المتر او 20 جنيه في المتر، في الحدود دي. الكورنيشه نفسها بتتقاس بالمتر الطولي، بتشوف عندك كم متر طولي، وتقريبا المتر الطولي بيتراوح تقريبا من 40 جنيه 45 جنيه تقريبا، انا برضو مش متذكر. لو حد حابب ان هو يعرف الاسعار بالظبط هبعت لك رقم ممكن اكتب لك يعني اكتب لي كومنت وهحط لك الكتالوج بتاع المكان اللي انا بجيب منه، بيجيب لي الحاجه لحد عندي، وعنده كل الاشكال متوفره على الصفحه بتاعتهم. يعني هم مكان محترم جدا، ولكن انا مش حابب ان انا اعرضه في الفيديو. هو الفكره كلها اللي حابب حاجه زي كده هبعته له على طول، هحط اللينك بتاع الصفحه بتاعتهم على طول. وطبعا انت ممكن تشتريها من اي مكان جدا، من اي فرع دهانات ممكن تبقى موجوده، بس فروع الدهانات بيقول لك ان انت تستنى يومين او حاجه لحد ما بيجيب لك الحاجه، انما المكان اللي بقول لك عليه ده هو بيجيبها لك على طول. انا عملت الفيديو عشان خاطر ناس كتير جدا سالت على الموضوع، وناس كتير كانت حابه تعرف تفاصيل الموضوع، وانا صراحه اكتشفت ان الناس محتاجه حاجات تبقى بديله للحاجات الغاليه او الحاجات اللي بتبقى تكلفتها عاليه. يعني مثلا من احد الاقتراحات اللي انا بقيت احب اعملها، لو حد كلمني وعايز يشطب والبادجت بتاعته متوسطه، بقول له ان احنا ممكن نعمل الريسبشن والطرقه جيبسون بورد، وممكن نيجي في الغرف نعمل الكورنيشه المضيئه، او نعمل الريسبشن بس جيبسون بورد، ونعمل الطرقه وباقي الشقه كلها تتعمل كورنيشه مضيئه. صدقني ده بيفرق جدا في التكلفه النهائيه. وكمان الكورنيشه المضيئه زي ما احنا قلنا قبل كده شكلها تحفه وبتدي شكل جميل جدا، ولكن ما ينفعش نقارن ما بينها وما بين الجيبسون بورد. الجيبسون بورد حاجه وهي حاجه، ولكن احنا بنتكلم لو عايزين نجيب بديل يبقى شكله ديكوري لذيذ وتكلفته قليله جدا. شكرا، واشوفكم في الفيديوهات اللي جايه.